الرحمن الرحيم. دونك البارتي الاخرى في لا جيومتري غنهضروا هنا على البرودوي فيكتوريال. كيفاش يمكن لي نحسب البرودوي فيكتوريال، كيفاش يمكن لي نديتيرميني l'équation cartésienne à partir de 3 points ou la distance entre un point et une droite. Donc هنا خديت l'espace muni d'un repère orthonormé O, I, G, K. Donc خديت 3 points O ou A ou B. Donc ou A خديت هي الفيكتور U و الفيكتور V هي الفيكتور OB. Donc خديتهم deux vecteurs من l'espace. Donc خديت U les coordonnées ديالها هما A ou B ou C, و les coordonnées ديال V c'est A', B' ou C'. Donc شنو هو البرودوي فيكتوريال ديال دو فيكتور؟ ديجا خاصنا عندك دو فيكتور. دونك الا كان عندكم واحد البلون على هذا الشكل، دونك انا عندي او A هي الفيكتور U و الفيكتور V هي OB. دونك البرودوي فيكتوريال ديال OA مع OB هو واحد الفيكتور اللي غادي تكون اورتوغونال على OB ولا OA. يعني خاص تكون هي الفيكتور نورمال ديال هاد البلون OAB. دونك كيفاش كنحسبها؟ دونك البرودوي فيكتوريال ديال U و V كنحط هنايا لي كوردوني ديال U هما الاولين و لي كوردوني ديال V. دونك هاد الاول هذا هما لي كوردوني ديال هما لي زابسيس I، هنا لي زوردوني وهنا لي كود. دونك هادشي درنا I J و K. دونك هذا ابسيس، هذا اوردوني وهذا كود. دونك الا بغيت نحسب لابسيس، الا بغيت نحسب هاد البرودوي شنو كندير؟ دونك بغيت نحسب لابسيس ديال هاد الفيكتور، دونك كنضرب على هذا. دونك الا ضربت على هذا شنو غيبقى ليا؟ غيبقى ليا غير بي بريم سي بريم. دونك هما هادو بي بريم سي بريم اي موان بغيت ديال الجي كنضرب على الجي. دونك كيبقى عندي ا بريم سي بريم هما هادو ا بريم سي بريم جي. عاده ديال كا كنضرب على هاد كا كامله. دونك شنو غيبقى ليا؟ غيبقى ليا ا بريم بي بريم هما هادو. دونك نعاود بغيت نحسب لي كوردون، بغيت نحسب هاد لي كوردوني، بغيت نحسب ديال اي كنحط اي كنضرب على هذا. شنو كيبقى ليا؟ كتبقى ليا بي بريم سي بريم هما هادو. بغيت ديال جي كنحط جي موان، هادي ديما كندير موان بلس. هنا ا بريم سي بريم هما هادو. عدد بلس ديال كا كندير ا بريم بي بريم هما هادو وكنحسبهم. ستادير بي مضروبه في سي بريم موان سي في بي، بحال الديتيرمينون. الميثود ديال الديتيرمينون هو نفسه، هذا في هذا ناقص هذا في هذا. ا في بي بريم موان بي في ا بريم. دونك شنو غادي نلقى؟ هذا غيكون هو واحد اكس، هذا هو واحد ايكغيك وهذا واحد زد. دونك هادو لي كوردوني هادو، هاد لي بوين، هاد لي شيفر اللي غادي نحسب وغادي نلقاهم هما اللي غيكونوا لي كوردوني ديال U فيكتوريال V. دونك لي كوردوني ديال U فيكتوريال V هما هاد لي ديتيرمينو هادو كنحسبهم. دونك مننساش ان ديما U فيكتوريال V راها فيكتور وكتكون اورتوغونال على U وفي نفس الوقت اورتوغونال على V. Par exemple, خديت deux vecteurs U s'écrivent sous la forme de 2i moins j plus 3k ou moins 4i plus 2j moins 2k اللي هي V. وبغيت نحسب البرودوي فيكتوريال ديال U V. دونك U V شنو كندير؟ كنحط لي كوردوني ديال U هما الاولين، يعني كاينه 2 كاينه موان 1 وكاينه 3. عاد كنحط لي كوردوني ديال V، كاينه موان 4 كاينه 2 وكاينه موان 2. دونك هادو هما ديال I، هادو ديال G وهادو ديال K. دونك الا بغيت نحسب البرودوي فيكتوريال ديال U V، دونك غنضرب على هذا. دونك غنضرب على هذا شنو غيبقى ليا؟ غيبقى ليا غير بي بريم سي بريم موان بي في ا بريم. دونك هادو هما لي كوردوني ديال U هما الاولين، كاينه 2 كاينه موان 1 وكاينه 3. عاد كنحط لي كوردوني ديال V، كاينه موان 4 كاينه 2 وكاينه موان 2. دونك هادو هما ديال I، هادو ديال G وهادو ديال K.
دونك شنو غادي ندير؟ ليطاب الاولى غادي نمشي غادي نضرب على هاد الاولين. اش غيبقى ليا؟ غتبقى ليا موان 1 2 3 موان 2 في اي. دونك حطيت اي، دونك قلنا غتبقى موان 1 2 3 و موان 2 موان. دابا ديال الجي غادي نحيد هادو، غيبقى ليا 2 موان 4 3 موان 2. دونك قلنا 2 موان 4 3 et موان 2 في جي بلس. دونك ديال الكا غنضرب على هاد الاخرين، غيبقى لي غير هاد الاولين هادو، يعني غتبقى 2 1 موان 1 هنا 2 وهنا هي موان 4 ونحسبهم عادي. دونك هنا غندير موان 1 فوا موان 2 موان 3 فوا 2 موان. هنا باش منتلفش نخدم بلي بارونتيز. دونك هادي اي فوالا، هنا نفتح بارونتيز، هادشي كله غنضربو في ديال جي. دونك 2 فوا موان 2 موان 3 فوا موان 4 دي من هذا في هذا ناقص هذا في هذا عاد بلس. دونك 2 فوا 2 موان 1 فوا موان 4 دونك موان 1 فوا موان 4 وديما نحدي مع هاد لي شيفر يكونوا نيجاتيف. دونك ايغال الوغ موان 1 فوا موان 2 هي 2 هنا موان 6 دونك 2 نحيد منها 6 هي موان 4 دونك موان 4 اي. ضربت هذه في هذه هي 2 وهذه في هذه هي 6 3 فوا 2 هي 6 دونك 2 موان 6 هي موان 4. كاين هنا واحد الموان ها هي. الوغ 2 فوا موان 2 هي موان 4 3 موان 3 فوا في موان 4 هي 12 دونك موان 4 بلس 12 هي 8 دونك هنا غتولي عندي موان 8. بقات لي هنايا بلس دونك 2 فوا 2 هي 4 موان 1 فوا موان 4 هي 4 دونك هنا 4 موان 4 4 موان 4 هي 0 دونك 0 كا. دونك شنو هما لي كوردوني ديال U فيكتوريال V هما موان 4 موان 8 et 0. دونك هادو هما لي كوردوني ديال هاد الفيكتور. دونك ديما الحاجه اللي خصنا نشدو معاها هي كو فيكتوريال ديال U فيكتوريال V راه ماشي هي V فيكتوريال U دونك هي موان V فيكتوريال U. دونك داك اللوغدر داك الترتيب احترموه ما تقلبوش، الا قلبتوهم راه يخرج لك شي نيجاتيف. حيت هنا راه عندكم روبير هذا اوتو ديريكت يعني هذا خاص يكون عندكم واحد لا باز ولا واحد الروبير يكون ديريكت هنايا. دونك الا حسبت البرودوي فيكتوريال ديال ا بي و ا سي ولقيتو ايكال فيكتور نول سيتادير فيكتور نول كيعني بها ان فين غنحسب هاد لي 3 هادو غادي نلقى الاول 0 الثاني 0 والثالث 0 خاص نلقاهم كاملين 0. دونك راه الفيكتور اللي عندنا راه فيكتور نول يعني لابسيس ديالها نلقاو 0 لوردوني 0 ولو كود حتى هو 0 نلقاو 0 0 0. الا لقيت غير واحد ما فيهش 0 ديفيرون دو 0 راه ما نقدرش نقول انها فيكتور نول دونك ني با نول. دونك الا لقيت فيكتور نول دونك هنا راه ا بي و ا سي راهم كولينيير. كولينيير يعني وحده مستقيمه مع الثانيه سوا هكا سوا هكا راهم كولينيير. دونك الا لقينا كيساوي فيكتور نول دونك لي فيكتور سون كولينيير. مي الا لقيناه ني با نول لقيناها ديك الفيكتور ماشي فيكتور نول يعني ديفيرون دو فيكتور نول. الوغ في هاد الكا غيكونوا ني با كولينيير. دونك الا كانوا ني با كولينيير وديجا هما كيبداو بنفس البوان ا يعني هنا عندكم 3 بوان وحده هكا وحده غتكون هكا. دونك الا كانوا ني با كولينيير
دونك في هذا الكاك يعني ان A و B و C ne sont pas alignés، يعني ما كاينينش في نفس لا دغوات، ماشي مستقيمين. دونك الا كانوا لي با اليني يعني غيكونوا بوان هنا وبوان هنا وبوان هنايا، يعني غيشكلوا لنا واحد البلون. دونك في هذا الكا غادي نقول ان A و B و C définissent un plan. هاد البروبريتي هادي définissent un plan من 3 بوين اذا كانوا ديفيرون دو فيكتور نول، هي اللي غادي نخدم بها باش نقلب على ليكواسيون كارتيزيان دان بلون. حيت كيف ما كنعرف ان هاد الفيكتور هادي كيفاش كتكون نورمال على هاد على ا بي وعلى ا سي، يعني نورمال على هاد البلون. الا كانت الفيكتور اورتوغونال على ا بي وعلى ا سي دونك راه نورمال على ا بي سي. دونك لو فيكتور ا بي فيكتوريال ا سي اي نورمال او بلون ا بي، هي اللي قلنا دابا. حيت قبل كنا هضرنا على ان قلنا هاد الفيكتور كتكون اورتوغونال على هاد في اورتوغونال على يو، دونك غادي تكون نورمال على هاد البلون. دونك هادشي اللي درنا هنايا نورمال على البلون، يعني نقدر نجبد منها ليكواسيون كارتيزيان ديال البلون. و البروبريتي الاخرى هو ديال السيرفاس ديال واحد تريونغل ا بي سي. دونك السيرفاس ديال تريونغل ا بي سي هي 1 sur 2 لا نورم ديال ا بي ا سي، حيت كاين الا خديت الفيكتور الاولى هنايا هذه هي يو، هذه هي باغ اكزومبل ا بي، وهنا خديت سي. دونك الفيكتور غتكون اورتوغونال على الاولى اورتوغونال على الثانيه. هذه هي الفيكتور ا بي فيكتوريال ا سي. دونك لا نورم ديال هاد الفيكتور غيكون هو لا سيرفاس ديال هاد بارالوغرام. دونك الا كانت السيرفاس ديال هذا، دونك هادي غتكون الا قصدي حسبت لا نورم غنلقى السيرفاس هادي كامله. دونك الا قسمت على جوج غادي نلقى السيرفاس ديال هاد تريونغل. دونك السيرفاس دان تريونغل هي 1 sur 2 لا نورم ديال ا بي ا سي. الا كان تريونغل سميتو ا بي سي كناخد هاد لي بوين هادو هنايا. دونك اكزرسيس خديت هنايا بغيت نقلب على ليكواسيون ديال هاد بلون ساشو كو ا و بي و سي كنعرف لي كوردوني ديالهم. دونك ليطاب الاولى شنو هي مشيت ا بي قلبت على لي كوردوني ديال ا بي. دونك لي كوردوني ديال ا بي هما ديال بي نقص منهم ديال ا، يعني موان 1 موان 2 2 موان 0 1 موان 1 هما هادو. ا سي تا هما نفس الحاجه، خديت ا ديال سي يعني 3 موان 2 1 موان 0 و موان 2 نقص منها 1. دونك ا بي شنو غادي نلقى هنايا؟ غتولي عندي موان 3، هنا غتولي عندي 2 هنا 0، و ا سي عندي 3 موان 2 هي 1 1 موان 0 هي 1 و موان 2 موان 1 هي موان 3. دونك غادي نمشي نحسب البرودوي فيكتوريال ديال ا بي و ديال ا سي، سيتادير غادي نحط لي كوردوني ديال ا بي موان 3 2 و 0 و ديال ا سي 1 1 موان 3 كيف ما درنا قبل اي جي او كا. دونك لي كوردوني غادي يكونوا، دونك هنايا كاينه اي موان، هنا غادي ندير ديال جي، و في الاخر غادي ندير ديال كا. دونك كيف ما قلنا كنضرب على الاولين كتبقى هي 2 1 3 و 0، ها 2 ها 1 ها موان 3 و ها 0 موان ديال جي مات دابا. دونك غندير تبقى عندي موان 3 و 1 ولتحت 0 و موان 3 عاد ديال كا بلس حيدت هادو بقاوت عندي موان 3 1 2 و 1 ايكال. دونك غادي نضرب 2 في هادي، 2 في موان 3 هي موان 6 موان 0 يعني غتبقى عندي غير موان 6 موان 3 فوا موان 3 هي 9 وهنا 0 دونك هي 9 يعني موان 9، وهنا غيبقى عندي موان 3 فوا 1 هي موان 3 موان 2 دونك موان 3 موان 2 هي موان 5. دونك هادو هما لي كوردوني ديال ا بي فيكتوريال ا سي. دونك هذه هي الفيكتور نورمال. دونك ا بي
AC اللي عندها لي كوردوني ديالها moins 6 moins 9 moins 5 est un vecteur normal au plan A B C. وهنا عندكم جوج ديال لي ميثود، سواء غتاخدوا واحد البوان ام من هذا البلون وديروا البرودوي سكالير ديال ا ام مع هذا الفيكتور كيساوي 0 تحسبوا عادي، سواء كتاخدوا ليكواسيون ديال البلون كتكتب سو فورم ديال ا بي ا اكس بلس بي اكس بلس بي واي بلس زد سي بلس واحد دي ايكال 0 وتعوضوا فيها. دونك عندكم لو شوا اللي بغيتو. باغ اكزومبل خديت ديك القضيه الثانيه، الميثود الثاني هو ليكواسيون du plan ABC s'écrit sous la forme de AX plus BY plus 6Z plus D égale 0. ودونك كنعرف الفيكتور نورمال هي هذه، يعني نقدر نرومبلاسي A و B و C بهادو، يعني غتولي عندي الوغ غتولي عندي moins 6X moins 9Y moins 5Z plus D égale 0. شنو غيبقى ليا؟ يبقى ليا دي. دي خدو بوان من دوك لي 3 بوان اللي عندكم، سواء A سواء B سواء C اللي يعجبكم خدوه. باغ اكزومبل ناخد غير A. دونك on a A de vecteur 2 A de coordonnées 2 0 1 appartient au plan ABC. دونك غادي نرومبلاسي هنايا بهاد لي كوردوني، غتولي عندي moins 6 fois 2 moins 9 fois 0 moins 5 fois 1 plus D égale à 0. Donc 2 fois 6 هي 12، هادي مشى 0 وبقات عندي هنا moins 5. alors moins 12 et moins 5 هي moins 17. donc moins 17 plus D égale 0. donc D égale 17. وهنا لقيت دي. دونك فينالمون غتولي عندي moins 6x moins 9y moins 5z plus 17 égale 0. هذه هي ليكواسيون كارتيزيان ديال البلون ا بي سي. تقدروا تفاكتوريزي بموان وتولي عندكم هي 6x 9y 5z moins 17 égale 0. اي البارتي الاخرى اللي عندنا في هذا الكور هي ديال لا ديستونس entre point et droite. donc هنا خدينا une droite passons par واحد البوان A وعنده فيكتور ديريكتور U وعندي اوميغا بوان من ليسباس. دونك هنايا بغيت نلقى، هنا خديت لا droite خديت البوان A وعندي الفيكتور نورمال هي U وبغيت نلقى لا ديستونس entre اوميغا وهاد لا droite. دونك لا ديستونس هي هادي لا كات هادي هي اش، هي البروجتي اورتوغونال ديال اوميغا. دونك لا ديستونس غتكون هي اوميغا اش. دونك لا ديستونس رمزت ليها هنا ب دي اونتر اوميغا اي دي. دونك هي غادي تكون هي لا نورم ديال اوميغا ا فيكتوريال يو على لا نورم ديال يو. دونك هذه هي لا ديستونس ما بين بوان وما بين دروات. دونك خاصني نكون عارف الفيكتور ديريكتور هي اللي كنقسم على نورم ديالها، وخاصني بوان تكون ابارتيان لدي. دونك الا كنت كنعرف بوان دونك نقدر نجبد لا ديستونس. دونك غادي ندير اوميغا ا فيكتوريال يو وندير لا نورم ديالها وراني ساليت. كوم اكزومبل خديت هنايا، دونك هنا خدينا هاد ليكزومبل. دونك اون كونسيدير لا دروات دي عنده لو ريبريزونطاسيون بارامتريك ديالو هي x égale à t, y égale à 2 moins t ou z égale à 1 plus 2t. وخديت واحد البوان B de coordonnées 0 1 2 من l'espace وبغيت نكالكولي هاد لا ديستونس هادي ما بينهم جوج. دونك puisque la représentation paramétrique de la droite D s'écrit sous la forme de x égale à t 2 moins t et 1 plus 2t, نقدر نجبد منها الفيكتور
ديريكتور. دونك الفيكتور ديريكتور هما لي كويفيسيون اللي كاينين حدا هاد البارامتر، يعني 1 موان 1 اي 2 هما هادو. وجبت بوان من دي حيت خاصني الفيكتور خاصني بوان. دونك البوان هي هما 0 2 و 1 كيما كنا درنا في البارتي ديال لا دروات. دونك 0 2 1 دونك بوان و بي هي هادي. دونك مشيت حسبت لا ديستونس. دونك باش نحسب لا ديستونس خاصني نحسب البرودوي سكالير البرودوي فيكتوريال باردون ديال بي ا فيكتوريال يو على نورم ديال يو. دونك اول حاجه غادي ندير هو نحسب هذا البرودوي فيكتوريال. داكشي اللي درت هنايا حطيت لي كوردوني ديال بي ا هنا كتحسبهم بي ا عندك بي وعندك بي وعندك ا دونك كتحسب لي كوردوني. حطيت لي كوردوني ديال يو دونك هنا حسبت البرودوي فيكتوريال ديال هذا وهذه وهذه لقيت هي 1 موان 1 و موان 1. دونك حسبت لا نورم ديالهم هي 1 او كاري موان 1 او كاري اي موان 1 او كاري غاسين على لا نورم ديال يو. يو هي هذه يعني 1 او كاري موان 1 او كاري اي 2 حتى هي او كاري. حسبتها لقيت هي غاسين 3 سور غاسين 6. دونك لا ديستونس انتر بي اي دي هي غاسين ديال 2 درت سامبليفيت هاد الجوج لقيت هي غاسين ديال 2 سور 2. دونك لا ديستونس هي غاسين 2 سور 2. هاد لا ديستونس كيف ما عقلتو كنستعمل كنحتاجوها بزاف الا بغيت نشوف لا بوزيسيون ريلاتيف ما بين دروات وما بين سفير، يعني كنحسب لا ديستونس ما بين لو سونتر وما بين هذاك البلاط. ميرسي بوكو.